يشرك في ذاته وصفاته وعاداته وحياته أو يعبد بغيره من نبي وولي وتقي ونقي ونسيم وحسين وجميل وجميل وصغير وكبير فعليه الخسران والوقال. ثم نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ثم نشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا مؤيدنا مخدومنا منظومنا معصومنا مقسومنا مقصودنا محبوبنا أجدر الخلق جديرنا أعظم الخلق وأشرف الخلق وأحسن الخلق وأجمل الخلق وأكمل الخلق وأفضل الخلق وأول الخلق وأحسن الخلق وأجود الخلق وأشجع الخلق وأكرم الخلق وأنور الخلق وأعلم الخلق وأعمل الخلق وأنور الخلق من الحسن والصدارة والولاية والحكاية والعناية والهداية والأمانة والإمامة أعلانا وأجلانا وأتقانا وأزهدنا وأرفقنا وأنورنا وأخطرنا وأكبرنا أحمر أنور أجدر أطفل أوسط أنور أجمل أكمل الله. ثم نشهد أن حبيب ربنا وصمدنا محبوب جدلنا ونزلنا ووصلنا إيماننا مبين فرقاننا هادي سبيلنا رونق جدراننا هو عدوة نظمة قدوة رتبة أسوة حسنة وبدلائله القاهرة الغالبة الظاهرة الباطنة سعد إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج كشف الدجى ثم دنا ثم دنا ثم دنا فتدلى ثم دنا ثم دنا ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى. صل على صل على صل على محمد.